عندي لغز يا ثوار يحكي عن 5 أشرار. الأول يبدو سباكا، والثاني ساق في بار، والثالث يعمل مجنونا في حوش من غير جدار، والرابع في الصورة بشر لكن في الواقع بشار. أما الخامس يا للخامس، شيء مختلف الأطوار، سباك كلا، مجنون كلا، سقاء بشار. لا أعرف، لكني أعرف أنك تعرفه مكار. جاء ال5 من صحراء سكنوا بيتا بالإيجار. جاءوا عطشا جوعا هلكا، كل منهم حاف عار، يكسوهم بؤس الفقراء، يعلوهم قتر وغبار. رب البيت لطيف جدا، أسكنهم في أعلى الدار، واختار البدروم الأسفل، والمنزل 10 أدوار. هو يملك 4 بقرات، ولديه 3 آبار. أسرته الأم مع الزوجة، وله أطفال قصار. مرتاح جدا وكريم، وعليه بهاء ووقار. مرت 10 السنوات لم يطلب منهم دينار. طلبوا منه الماء البارد واللحم مع الخبز الحار. أعطاهم كرما فأرادوا الآبار وحلب الأبقار. أعطاهم فأرادوا المنخل والسكينة والعصار. أعطاهم حتى لم يترك إلا أوعية الفخار. طلبوا الفخار فأعطاهم، طلبوه أيضا فاحتار. خجل المالك أن يحرجهم، فاستأذنهم في مشوار. خرج المالك من منزله، ومضى يعمل عند الجار، ليوفر للضيف الساكن والأسرة ثمن الإفطار. سرق ال5 قوت الأسرة، واتهموا الطفلة أبرار، ثم رأوا أن تنفى الأسرة، واتخذوا في الأمر قرار. طردوا الأسرة من منزلها، ثم أقاموا حفلة زار. أكلوا شربوا سكروا رقصوا، ضربوا الطبلة والمزمار. باعوا الماء وغاز المنزل، وابتاعوا جزرا وبحار. وأقاموا مدنا وقصورا، وحدائق فيها أنهار. وتنامت ثروتهم حتى صاروا تجار التجار. حزن المالك من فعلتهم، وشكى للجيرة ما صار. قالوا: أنت أحق ببيتك، والأسرة أولى بالدار. فمضى نحو المنزل يسعى، واستدعى ال5 وأشار. خطبهم باللطف: كفاكم في المنزل فوضى ودمار. أحسنت إليكم فأسأتم، فأجابوا: اسكت يا مهذار، لا تفتح موضوع المنزل، أو نفتح في رأسك غار. فانتفض المالك إعصارا، وانفجر البركان وثار. أما الأول فهم القصة، فاستسلم للريح وطار. والثاني فكر أن يبقى، وتحدى الثورة فانهار. فاستقبله السجن بشوق، فذ هو والابن البار. والثالث مجنون طبعا، قال بزهو واستهتار: أنا خالقكم وسأتبعكم، زنقة زنقة دار دار. أرغى أزبد هدد أوعد، وأخيرا يقبض كالفار. ولقد ظهرت في مقتله آيات لأولي الأبصار. والرابع والخامس أيضا دور الشؤم عليهم دار. لم يعتبروا، لكن صاروا فيها كجحا والمسمار. اخرج يا هذا من داري، لن أخرج إلا بحوار. ارحل هذه داري ارحل، لن أرحل إلا بالدار. إما أن تتبع مسماري، أو أن أضرم فيها النار. فاللغز إذن يا إخوتنا، عقلي في مشكله حار. هل نعطي الدار لمالكها، أم نعطي رب المسمار؟ هل لو قتل المالك فيها، هو في الجنة أم في النار؟ هل في قول المالك ارحل يا غاصب عيب أو عار؟ هل لغزي هذا مفهوم؟ من لم يفهم فهو حمار.